امال يا فندم؟ عايزه قهوه مظبوط وازازه ميه. حاضر يا فندم. شايفين يا جماعه الناس دي من عينه الويتر اللي جايب لي الطلبات دلوقتي. الناس دي من فتره صغيره كده كانت بتتريق علينا اننا بنشتغل على النت. دلوقتي انا في يوم واحد اقدر اعمل قد اللي بيعمله في الشهر كله. لا حطهم هنا. حطها هنا. ومش كده وبس، ده انا اقدر احركه بحركه من صباعي زي ما شفتوا دلوقتي. يا استاذ انا ممكن اقول لك كلمتين؟ مع ان كلمه استاذه كبيره عليكي قوي. الناس اللي زينا ومش عاجبينك واللي بتحركيهم باشاره من صباعك دول ناس بتاكل عيش وعندهم عائلات، هم اللي بيحركوهم مش انتي وغيرك من اللي شبهك. عل على الناس ملكوش لازمه، ولو فاكره ان قعدتك هنا او عدمها هي اللي بترزقنا تبقي غلطانه. ده